وعدوني عندما نسيطر على هذه القرية لن يتوقف دوري على توزيع المنشورات فحسب، بل سأحمل بندقية مثله. كنت أريد يرددون أن هذه المهمة صعبة. لقد سمعتهم يتحدثون ويقولون أن جيش الألمان سوف يلحق بنا في أقل من يوم. اشتقت إليك، أراك لاحقا. هيا بنفسك. لوسي، أنا أشكرك، أرجوك لا تبقى
كلارا حذاء يقطع. كلارا حذاء يقطع. كلارا حذاء يقطع. ليس ذنبنا. أنا رأيتها تحترق. ليس ذنبنا. لقد ماتت من أجلنا مثلما ماتوا جميع من في هذه القرية من أجلنا. وكان يتساءل فوزا يكون الإنسان في غير تلك الصرخات. لا راح نأتي وقفتك. أنا لقد أطعنا الأوامر. جان يفكر فينا جميعا. جان يفكر فيك أنت. كلارا لا تأملي في تحطيمها، فهذا أمل قاسي. جان قائد ويفكر فينا جميعا. إنهم يلهون. لقد أخبرتموني أن المقاومة تحتاج إلى ناضجين. لم تخبروني أنها تحتاج إلى أبطال. أنا لست بطلا. لن يمكنني أن أقوم بهذه الحكاية. لا تستطيعين. لن يأتوا بهذه السرعة. يعتقدون أن الانتظار يقتل المعنويات. أين من ديرك؟ لوسي، كيف سيعذبوننا؟ أنا مطلوب الصغيرة التي ماتت من أجلنا بعمين فقط. أنا يمكنني أن أتحمل بعض الضربات على ساقي مثلا، ولكن ماذا لو جربوا فينا أدوات التعذيب الخاصة بهم؟ ليس لدينا ما نقوم به. لوسي. هم يعرفون ذلك جميعا. لوسي. لا تفعل. لماذا تخشاهم إلى هذا الحد؟ أنا لا أخشاهم، إنما أخشى نفسي أنا. لوسي، إن ما يخلقني هو جسدي، بنيتي ليست على ما يرى. إذا عليكم أن ترتاحوا قليلا. كنت أعرف أنهم سينجحون في الضغط علي، وأنه سيأتي يوم أراني فيه وحيدا أمام نفسي. لماذا لا تنفذ لهذا الأسودين؟ هيأت نفسي لذلك اليوم الذي شعرت نفسي فيه الحق، وها هو اليوم. أنا لا أعرف أي معلومة أخبئها عنهم من الأساس، فأعرف أن أقدر نفسي حينها. كان يجب أن أنجح. لم يكن بوسعنا أن ننجح. أو تفكر في أحد مهم. أنا أفكر في شيء. والآن أنا سأتعذب من أجل لا شيء. أفكر في صوت المطر. وسأموت. إنهم يشعرونني بأنني ما زلت حي. سأموت قبل أن أعرف من أكون.
حسنا، كم الساعة؟ أظنها الثالثة. أظنها السادسة. إنها الخامسة. يبدو من الشمس أنها الخامسة. أنت دائما على حق يا لوسي. إذا لا تريدين أن ترقصي معي؟ كيف استطعت أن تنام كل هذا الوقت؟ ألقيتني وحيدا جدا إلى حد أن غلبني النعاس. نحن منسيون من الدنيا بأجمعها. حسنا، ما بال الصغيرة؟ حالتها ليست على ما يرام. لم تنم منذ فترة طويلة. أنا لا أعرف كم الساعة، ولكن الأكيد أنك نمت وقتا طويلا. إيه؟ كانت لديك ساعة. طبوع على معصمي. هل أنت بخير؟ تعرف، عندما كنت نائما كنت أسمع أصوات المحيط. نعم، أنا دائما أحلم بأصوات المحيط. أقف لأرى السفن الراحلة، صوت أبواقها يجعلني أشعر بوداع عالم وذهابي إلى عالم جديد. أستمع لموسيقى هادئة لشخص ينتظر الخلاص. أتعرفون؟ أريد أن آخذكم في رحلة إلى المحيط. أما الآن فلا أسمع أصوات الحرب. لابد أنها تأتي من هذه المزرعة. هل تبقى أحد ليسمعها؟ لا تحوط حول الكتب. أصوات الحرب والكتب المتفحمة والشمس تبدو وكأنها لوحة. وقد ذهب سعينا سدى. لماذا أتنبأ؟ هل يغير ذلك شيء؟ ما كنت أود أن أموت مذنبا. أنا متأكد من أن الرفاق لا يشكوننا في شيء. أنا لا أبالي بما سيقوله الرفاق، فالحساب يجب أن أوديه لنفسي. أريد أن أعرف الذنب الذي سأموت من أجله. دائما ما كنت مولعا بالقضايا الشخصية. 29 عاما وأنا أشعر بالذنب، لا لشيء إلا لأنني كنت أعيش. أما الآن فهناك البيوت التي تحترق بسبب خطأي أنا، أموات أبرياء. سأموت مذنبا أيضا. إن حياتي لم تكن إلا خطأ كبير. أنا أعتقد أننا متنا منذ زمن بعيد، اللحظة التي أصبحنا فيها بلا جدوى، والآن لا يمكننا أن نفعل أي شيء سوى خط الوقت، الثرثرة مع الأصدقاء، وأن نعيش أياما تشبه بعضها. إن لم تكن تعرف لماذا تعيش فأنت لا تعيش. عندما كنت في المقاومة كانوا يصدرون لي الأوامر، كنت أنفذها، كنت أجد في ذلك ما يبرر وجودي. أما الآن عدت لأواجه نفسي من جديد، أواجه شكوكي. لوسي، لماذا سنموت؟ لأننا لم نفلح في أداء مهمتنا. هذا ما سيقوله الرفاق. أنا سألوي عنك، ما رأيك؟ أنا لا رأي لي. أنا كنت أحيا من أجل القضية، وكنت أتوقع دوما أن أموت مثل هذه. تحيينا من أجل القضية، ولكن لا تزعمين أنك تموتين من أجلها. يمكننا أن نقول هذا إذا نجحنا وردنا أثناء تنفيذ المهمة، ولكن هذا لم يحدث. سوربيا، لماذا سنموت؟ أنا سأتحمل، سأدافع عن نفسي بالتواضع. إذا لوسي، لماذا سنموت؟ أعتقد أن جاء في طريقه للنوم ويفكر. سنموت لأنهم أعطونا أوامر سخيفة ونحن لم نحسن تنفيذها. القضية لم تكن بحاجة لمهاجمة تلك القرية لأنه أمر مستحيل التحقيق. القضية لا تتكلم، القضية لا تقول شيء. لقد نبذنا القضية لأننا غير صالحين للاستعمال، وسوف تجد من يكتبها غيرنا. أنا سأقول لنفسي في كل دقيقة سأصبر لدقيقة أخرى. طريقة جيدة يا لوسي، أليس كذلك؟ لم تبطل السماء منذ فترة طويلة. قد نبذتنا القضية مثلما نبذتنا الحياة. سنموت يا رفاق. لن نترك أي فراغ. المطاعم مزدحمة والقطارات ممتلئة، الرؤوس محشورة بالخدمات التافهة، وقد انسللنا خارج هذا العالم وظل ممتلئا
على كل حال أفضل أن يبدأوا بك. إني أتساءل إن كنت سعادة نفسي أخيرا. لوسي لماركوس إذا أتمنى أن أتحمل العذاب. ماذا تظنين أنهم يفعلون بك؟ أتسمحين لي يا سيدتي؟ ماذا تظنين أنهم يفعلون بك؟ الأمر شاق إذا لم يكن لدى الإنسان ما يدلو به. ربما سيستجوبونه فقط. أعتقد أن الآن جيم قد وصل إلى جنوب. لابد أنه يرى نفسه مضحكا. المدينة هادئة والناس على المقاهي. ستكون معه أوراق تحمل اسمه الحقيقي وهويته الحقيقية. إنه يفكر بنا ويسمع الراديو من النوافذ المفتوحة. الشمس تسطع على الجبال والطقس رائع. يا له من طقس رائع بعد ظهر يوم في الصيف. أنا لن أصرخ أبدا. لن يكون بوسعي ما تصورتم وأنتم تسمعون صراخي. صوت أختي دون لماذا الدور؟ كلارا اهدئي. إنه دوري. سيتركونك أنت ولوسي للنهاية. كلارا اهدئي. جيم لوسي تعالي إلى هنا مرة ربما كانوا يسمعون ليلة من خلف الباب. أنت لم تموتي يا لوسي. كنت أظن أنني لم أراك مجددا. جئت لتخرجنا من هنا يا جيم. كلارا، هل لك أحد آخر من الرفاق؟ هنري يا رجل، حسبت أنكم قضيتم لحظتكم. لقد فعلنا كل ما في وسعنا. لقد انتهى كل شيء الآن. كنت أقول لن نفسي ينتهي أي شيء، إن حظوظي متوفرة في الخروج من هنا. حقا؟ وكيف ستخرج؟ إنهم لا يعرفون الشخصيات الحقيقية يا هنري. فقط أخذتني نحن وشيئين من على الطريق للتحقق من أمري. أخبرتهم أنني فتى من سنين ولا أعرف أي شيء عن المقام. فقدوني إلى هنا حيثما يتحققون من صحة الكلام. هذا كل ما في الأمر. من الممكن أن لقي يا لوسي، لقي. ليه رفاقهم في سنين يعرفون ما عليهم فعله بهنا. المهم الآن هو أنني يجب أن أخرج من هنا. الرفاق في الخارج ليسوا على علم بما حدث في هذه القرية. إذا لقد أخفقنا في أمرنا تماما. سنعيد القارة في مكان آخر. ستعيد أنت القارة. أنت تقول ذلك لأنك لم تكن معنا. لم ترى الجنود الألمان وهم يرقصون احتفالا بتلك الهدنة. كانوا يرقصون عند شارع الشانزليزيه يا هنري، بل عند قوس النصر ذاته. أنا كنت هناك وكنت أضع عيني في الأرض من العار. إنك محظوظ لأنك لم تكن معك. إنهم عائدون بسورتين. سورتين؟ نعم، إنه هنا أيضا مقبضة في تعذيبه. حسنا، لا ينبغي أن يراني أحد وأنا أتحدث معه. سمعتموني أصلا؟ لوسي، أتظنين أنني أعرف نفسي أخيرا؟ لقد سألوني عن جاني وأنا أخبركم لو كنت أعرف مكانه لاعترفت عليه. جان أصبح لدي أخيرا ما يمكنني أخفيه عنهم. ليتهم قتلوني. إنك لن تتكلم. وأنا أقول لك أنني قد أسلم أمي. إن من الظلم أن تكون دقيقة واحدة كافية بإفساد حياتي بأكملها. وأنا بعد لحظات من الضعف يمكن أن تفصل تلك الساعة التي قررت فيها ترك كل شيء لتلتحق بنا.
وهل يمكنكم أن تتابعوا النظر في عيني بالتأكيد. إذا اعترفت؟ لن تعترف. وإذا فعلت؟ هنالك أناس سيموتون على أسرتهم هذه الضمير، يظنون أنهم أناس صالحون، هم جبناء مثلي، هم فقط لن يعرفوا ذلك أبدا. يا لهم من محظوظون. أنت خيرنا يا سوربيه. إنكم تتعذبون من أجلي. ليكن من أجلك، وإلا سيكون من أجل لا شيء. أنا آسف يا سوربيه. إذا لم أسلم نفسي ستقطعينني يا يوسف. هل أبدو لك كذلك؟ ماذا هناك؟ أنا أكره أن أكون مقيدا مثلكم. جان، لوسي اسمعيني، بعد قليل سيحضرون لاغتيالك ثم يعودون كي لا لن يولوا. يكون في عيني سوى الحب. سوف أسمعك تصرخين. سأحاول أن لا أصرخ إذا. ستصرخ الصغيرة إذا، أنا متأكد من هذا. اسكتوا جميعا! أتريدونني أن أكذب؟ أنا لست بطلة، ولا أريد أن أتعذب مكانك. أنا لن أبقى معكم. ابتعدي عني. وبالمناسبة أنا أكرهك، إن شئت أن تعرف ذلك. أنت على حق. أنت يا هذا ماذا تفعل؟ أن أسمح أن ألقي برفاقي في مهالك بدلا مني. وهل سيمكن أن تأخذ الفضل في محل هنا؟ سيكون من الرائع أن يحضروا إلى هنا مقتنعين أن القرية بيدنا ويلقوا نفس مصيرنا. جان قلت لك ستخرج من هنا وستنزل إلى المدينة حاملة في قلبك كل ما تستطيع أن تأخذه من حبي لك، وفي عينيك صورة وجه الله. ستكون وحدك من يعرفه في هذا العالم. ينبغي ألا تنساه. جان، تذكر دائما أنني أنا، فإذا حييت أنا سأحيا. من المستحيل الإنسان يا يوسف. إنه دولي. اسمع، لو لم تأتي إلى هنا لكنا تعذبنا كالبهائم دون أن ندري لماذا. كنت أحسب أنني عديم النفع، ولكن الآن هناك شيء يحتاجني، وهو أن أخبئ مكانك عني، وأنا سأقبل ذلك. ربما ببعض من الحظ سأقول في نفسي أنني لم أمت من أجل لا شيء. جان، أنا هنا
أنت معي. أريد أن أخذك في رحلة إلى المحيط. أريد أن أتكلم معك. أريد أن أتخلص من كل شيء. منذ أن أتيت أنا إلى هنا وأنت تتوقف عنك. ماذا أنا الآن؟ لأنك أكثر من رأيتهم في حياتي إخلاص، وأنا أريد أن أرى حقيقتي في عينيك. تكلم يا إيليا، أنا أستمع إليك. حسنا، بعد كل ما حدث هل تحتقرني؟ طبعا. كيف؟ كيف؟ أنا أعرف أنك تعتقد أرجوك توقف عن ذلك. لما لا تكف عن إيجاد الأعضاء للجميع؟ لما لا تكف عن محاولتك المستمرة لرؤية الخير في الجميع ولا شيء آخر؟ لأنني أحببت الجميع ولم أتوقف يوما عن مساعدتي وأداء الواجب. كما آمنت بالقضية آمنت به جميعا. هذا بالتحديد ما لا تفهمه. هذا الشيء بالتحديد الذي لا أتعرف عندما كان يحافظ معي هذا الضوء؟ أتعرف ماذا أخبرته؟ ذلك التقرير الذي ترسله إليهم بشكل يومي لتطلعهم على تفاصيل ما يحدث هنا. أظننت حقا أنني لن أعرف بأمر هذا التقرير؟ أخبرهم أنهم سيتكلمون. قدرون جميعكم، أنتم الإنجليز الألمان، علم يليق بكم. ما اسمك؟ هنري. هنري ماذا؟ هنري فحسب. أين رئيسك يا هنري؟ لا أعرف. عمرك ومهنتك؟ 29 عاما وقبل الحرب كنت أدرس الطب. طيب، أين رئيسك يا هنري؟ قلت لك لا أعرف. هنري أنت رجل متعلم. إذا لم تتحدث أنت فستتحدث صديقتك أو الصغيرة. هذا شأنهم، أما أنا فلن أتكلم. لا تكابر يا هنري، وفر وقتك ووقتي، فليس لديك إلا بضع ساعات لتحياها. وكذلك الأمر بالنسبة لك. هنري، نحن في حالة حرب، مما يعني أنه يمكنني أن أستخدم أي أسلوب أراه مناسبا. حاول إذن أن تحملني على الصراخ. أنت لست متواضعا يا هنري، لست متواضعا إطلاقا. حاول أن تكون متواضعا، لأنك إذا سقطت من ارتفاع شأنك فإنك ستتحطم تماما. قد أعددت لك كأس، اشرب اشرب. حسنا، ما الذي تنوون أن تفعلوه إذا خرجتم من هنا؟ لقد خسرتم في تلك القرية والتي سبقتها، وستخسرون في كل مرة تحاولون التظاهر فيها بالقوة. بعض الخسارات جيدة، فالخاسر تصبح لديه شكوك ويسأل كل الأسئلة التي أدت إلى خسارته فلا يكررها. إذا صحيح ما يقال عن حركاتكم مليئة بالفلاسفة. نعم، بقدر ما تمتلئ به جبهتكم من أغبياء. أغبياء؟ نعم. كنت أحسبنا الأشرار في قصتكم الصبيانية، ولكن أغبياء. قرأت ذات مرة أن الشر يحتاج لعمق ما أخلاقي تتنازل عنه فتصبح شرير، يحتاج إلى قوة وإرادة وذكاء، أما الغبي فلا يستعمل عقله، يجعل مقابزه يعتقد أنه يفعل الخير وأنه دوما على الصواب. يا إلهي، لم أجد وصفا أبلغ من ذلك. حكم دون معرفة،
رددتموه، خطط فاشلة، ضحايا آخرون يموتون من أجلكم، وأنتم لا تملكون أي قوة تدافعوا بها عن أنفسكم من الأساس. لماذا تسأل عن خطتنا؟ هل تريد أن تنضم إلى صفوف المقاومة؟ هل تريد أن تحارب؟ لست شغوفا بالحروب يا هاني. اسمح لي أن أسألك سؤالا. هل تسببت في مقتل أحد آخر غير هؤلاء 300؟ إذا أمعنت النظر ستجدهم ما زالوا راكدين هناك متفحمين. وأنت أيضا لم تجبني. هل تريد أن تحارب من أجل فرنسا؟ أما أنك أحببت ذلك الشعور حينما كنتم تمضون على وثيقة الهدنة مع الألمان، تلك الهدنة التي تقتضي بتسليم نصف أرضنا للألمان ونصف تاريخنا وأحلامنا. وافقتم على الهدنة، هربتم بدلا من أن نرفع أسلحتنا ونحاربهم. وافقتم على أن تكونوا حكومة ولا من رحم هزيمة مصبوبة بالقرار ونوعا بلد أخرى. أخبرني، هل كنت هناك حينما كانوا يرقصون الألمان عند خوف النصر؟ أنا كنت هناك ولكني لم أرى شيء، لأنني كنت أضع عيني في الأرض. لم أكن منتبه. رأيتك تحاول أن تقفز من فوق الكرسي حالني إنك تتصبب عرقا. إنه دم صديقك. يقولون أن دماء الأصدقاء تصيبنا بالفزع أكثر من الشيطان نفسه. حسنا، كنت تقول أنك لن تصل. لنجرب. هيا، إن العناد ورغبتك في تخفيف شعورك بالدم يجعلانك لا تعترف بالألم، ولكن الواقع أنه يرتسم على وجهك. إن عينك لا تراني يا هنري ولكنني أراك، والحقيقة أنني أتألم من أجلك. كم تشعر بالدم يا هنري؟ كم تشعر بالألم؟ بعد قليل ستشعر أنه من الأفضل لك أن تحتقر نفسك وتتنازل عن كبريائك في مقابل تخطيط كل تلك الآلام. هيا يا هنري، إنني أرى الصرخة تنفخ عنقك وتصعد إلى شفتيك. إن العبرة للصرخة الأولى. لابد أنك تشعر الآلم بنوبة شديدة. لن تنال مني إلا على الصرخات. حاول أن تحملني على الصراخ وصرخت. حاول أن تحملني على الكلام. ستتكلم. تسعة وعشرون عاما، أي أنه ولد قبل بداية حربنا الأولى ب3 سنوات. تطالبون بالحرب ها؟ ماذا تعرفون أنتم عن الحرب؟ ماذا تعرفون عن ذلك الصدى الذي لا يفارقك طوال حياتك؟ إن الحرب تخصص لها مكانا في ذاكرتك مهما حاولت الهرب منه، فإنك تعود إليه مجددا. تطالبون بالحرب ها؟ ماذا تعرفون عن آلاف الجرحى والمصابين؟ والأسوأ أولئك الذين اختفوا وكأنهم لم يكونوا. تروننا عائدين مهللين ورافعين الأعلام وتظنون أنها فرحة النصر ها؟ إنها فرحة الهروب من الموت، فرحة مزيفة. فمن لم يمت في الحرب سيموت من الوحدة والذكريات التي لا تنسى.
تؤلفون كتبا عن شجاعة الجنود وقوتهم، ولا تذكرون فيها كيف كنا نحارب كل 4 جنود ببندقية واحدة. نحفر الخنادق لنختبئ فيها، ثم ندفن فيها رفاقنا بعدها بأيام. ينظر الواحد منا في عيني صديقي يحاول أن يختبئ فيها، فيراه يبكي. هل رأيتم من قبل رجل يبكي من الخوف؟ أنا مستعد أن يقال عني أني غبي، جبان أو حتى قائل، لا يهم. سأتقبل أي حكم دون اعتراض، ولكنني سأقف أمامكم وأقول أنكم تدينون بريء. قائد فعل ما رآه صواب، قائد لولاه لدخلت فرنسا في حرب غير مستعدة لها، كانت ستخرج منها بلا تاريخ ولا حتى مستقبل. سأقف أمامكم وسأتقبل أي حكم، لأن قائد جيش فرنسا لا يطلب العفو من أحد. هذا هناك يتلو شيء. الورقية الأخرى ماذا بها؟ أفضل أن تقرأها بنفسك. ادخل. صرخت بكلامك أنت عن الهدنة، عن كم كان من العار رؤية هؤلاء الجنود وهم يقصون عن قوس النصر. صرخت بكلام لا أعرفه، أشياء لم أرها، دفعت بكل قوة عما لا أؤمن به. لماذا دفعت؟ لأن هذا كان كنت أملكه. ولكنك تملك القضية التي تدفعها. أين القضية يا شاي؟ أين؟ في كل مكان وفي كل شيء. نحن من أجلنا وسنموت من أجلنا. كنت أكثر ما رأيتهم في حياتي إخلاصا. وكذلك كنت تضع خطط وتشد النصر الخاطئ. كان جميع من فصل حولك، ما الذي حدث؟ كيف لا تؤمن بالواقع؟ لما كان كل هذا الانتماس في المؤامرة من الأساس؟ لأنني كنت أريد أن أجد سببا أعيش من أجله. هذا هو سببي. انغمست في المقاومة وانغمست في دراسة الطب، وسأنغمس في أي شيء يجعلني أعيش. وكذلك سيدي أيضا لديه سبب خاص به، ولوسي وكلارا. لكل منا سببا في أعماق قلبه يا جان، سبب شخصي. سوربيه، ماذا بقدمك تنزف؟ أنا الضابط المسؤول عن التحقيق معكم. لقد تقابلنا مسبقا ولكنك لم تراني بشكل جيد. أعتقد أنه يمكننا أن نتعرف مجددا. اسمي فيليب. كنت انظر في عيني. انظر في عيني. اسمي فيليب. كنت قائدا للجيش الفرنسي في حربنا الأولى في معركة فردان. خسرنا هناك 70,000 جندي. كل أصدقائي ماتوا أمام عيني. تفهم؟ كلما تعطلت أكثر. حصلنا هناك لمدة 11 شهرا، ولم يكن ألماني واحد أن يعبر من خلالنا. لذا إياك أن تظن أنك تحب فرنسا أكثر مني، وإياك أن تظن أنك تحتقر الألمان أكثر مني، وإياك أن تظن أنني سأسمح لمجموعة من الخلق أمثالكم أن يدخلون في حرب أخرى. أرجوك عن السرعة. هذا فيليب. وأنت؟ اسمك الفرنسي، ولا يهمني أن أعرف عنك أي معلومة غير أنك جبان.
بكيت وصرخت كالأطفال الصغيرين. أنت كمان إذا تكلم وانجو بنفسك من هذا كله. أنا أريد أن أنجو حسنا، ولكن الأمر ليس بتلك البساطة. سوربيه أريد القراءة. اقرأ آخر فرصة. طلبت منك أن تتلعثم سوربيه، طلبت منك أن تقرأ. اقرأ آخر سطر. هيا. أطلب منك أن تهمس، طلبت منك أن تقرأ. آخر فرصة لهم. آخر فرصة لهم. من يرفض الاعتراف يضرب بالرصاص. إنني أتساءل كيف انتهى الحال برجل مثلك هنا. أنت أجمل من أن تنظر في عيني. من أجل فرنسا. أنا هنا من أجل فرنسا، وأنا فقط من يستطيع حماية فرنسا بشكل صحيح. بتسليم هذا الألماني وبجعلها تنسحب. بجعلها تنجو، بجعلها تنجو. عموما أنا لا أسألكم عما تؤمنون به في حركتكم الصبيانية تلك، أنا أعرفه. أنا أسأل عن السبب الآخر. لكل واحد منا هنا في أعماق قلبه سبب يجعله موجود في هذا المكان الآن. كنت أريد أن أحلم. هيا يا سوربيه، تكلم. هل ستظل صامتا هكذا؟ طوال حياتي وأنا أريد أن أحلم. هل ستكتفي بالنظر إلي هكذا؟ اعتقدت أن بمرور الوقت سأكبر، لكنني اكتشفت أن لدى الوقت القدرة على إصلاح كل شيء عدا شيئا واحد. عادة تخبرونني على تنفيذ الأوامر، وهي حقيقة كل منه. آخر فرصة يا سوربيه. سوربيه، لماذا تبكي يا بني؟ هل هي تلك الفتاة مرة أخرى؟ لماذا لا تذهب إليها وتخبرها بأنك تحبها؟ لا يمكنني يا أمي. اكتشفت منذ يومين أن ولدا آخر يحبها وينوي الحصول عليها. وماذا في ذلك؟ أنا واثقة من اختيارها. حسنا، من يراهن على سوربيه؟ أنا. لم يراهن علي أحد سواك. أمي، هل تذكرين قصة ذلك الفتى الذي كان يستيقظ كل يوم يبكي لأنه لا يحلم؟ فتى كانت تتقاذف به الأفكار، أفكار عن أشباح ستلتهمه إذا أغمض عينيه، أشباح من الخوف، أشباح من القلق، حتى يسقط نائما من تعب التفكير ولا يحلم. كان الفتى جبان، يخاف أن ينام، يخاف أن يحلم، يخاف من ذلك الفتى الذي ينوي الحصول على الفتاة التي أحبها، يخاف من كل شيء. ذلك الفتى يدعى سوربيه، وهو جبان يا أمي، هو جبان، وهو لن يستطيع أن يتحمل العذاب أكثر من ذلك. لن يستطيع. سوربيه جبان، سيتكلم. سأتكلم! سأخبرك بكل شيء أنا عنه مكان القائد. وقد حل رباطي وأنا لا أستطيع التحمل أكثر من ذلك. تكلم يا سوربيه، تكلم، وأعلم أنكم ستخرجون من هنا. كلوشيه، أرسل بلطية جديدة لفيشي، أخبرهم أنهم سيتكلمون. تبحث عن هذا؟ وبعد أن تقتلني سوربيه
القائد هو شاب كان يريد أن يحلم. لا يمكن لبعض لحظات من الضعف أن تفسد الحياة بكاملها. سيعذبكم غيري. ولكنه اكتشف أن الأحلام لا تسمح في هذا العالم. أنا آسف يا سكري. وستصرخون مجددا بسبب أحد غيري. شاب كان يركض هاربا من كل شيء. هل هذا قاسي جدا؟ وستخسرون مجددا. هل هذا ما تريده؟ لم أكن أعرفه جيدا، ولكنني أعرفه الآن. أعرف من يكون، أعرف هويته. أنت خيرنا يا سوبيي. هنري، لوسي، أخبري أمي أنني لم أتكلم. أخبري أمي أنني لم أعد جبانا يا رفاق. سوربيي ليس جبانا، ولن يجبرها واحد على الصراخ مرة أخرى. ليس من أجل القضية ولا من أجل العالم، من أجلي وفقط. أخبرني، أين القضية في كل هذا؟ أين يا شام؟ وهذا السبب إذن أنت لم تتوقف عن ذلك. أخبرتك أنه من أصبحت مختلفة أثناء انشغالك المستمر وإخلاصك. مزقت النزاعات والرغبات الشخصية كل شيء. إذن إن ما قلته للضابط لم يكن خليطا من الكلام. كنت تدافع عن نفسك بكلامي أنا، تستخدم إيماني بالقضية لتنتصر فحسب. لم يكن لدي شيء آخر. أنت ادعيت الإيمان يا هنري، وادعيته من أجل القضية الشخصية. لا يمكن لأحد أن يتلاعب بالإيمان أيا كانت الأسباب. حتى لو كان لدي إيمان كان سيتلاشى تحت تأثير الطعبان. هذا ليس الإيمان الحقيقي. الإيمان الحقيقي لا يمكن أبدا أن يتلاشى طالما لديك من الإخلاص ما يكفي لحمايته. نحن مخلصون بقدر ما يسمح لنا العالم بأن نكون. أخبرني، أما زلت تؤمن بأن هذا العالم يستحق كل هذا العناء؟ فكرت؟ إذا فقد أجبت بالفعل. ما الرغبات الشخصية دائما ما قادت هذا العالم إلى الجنون. ربما العالم لا يستحق هذا العناء، لكن الإخلاص كان دائما مكافأة للمخلصين أنفسهم وليس للعالم. أنا لا أحتقرك يا هند، لأنك جن المخلص لا تحتقر أحد، أليس كذلك؟ لا لا أحتقرك أنا. أنت القائد لأنك أكثر معرفة بأمور المقاومة. في العالم الحقيقي أنا القائد لأنني أعرفه جيدا. يجب أن تحتقرني. أنا لا يهمني أن يحتقرني العالم فأنا أحتقره. أنا لا يهمني أن يوصل الجميع السيف وأنا أتوقف وحيدا. أنا لا يهمني أن أكون وحيدا. أنا فقط كنت أريد أن أجد سببا أعيش من أجله. أنا لا أريد أن أموت وحيدا. فعلت ما فعلت من أجل الكبرياء. فعلت ما فعلت من أجل الكبرياء. حاول أن تهدأ. أنا لا أريد أن أتذكر ما حدث. لا أريد أن أتذكر ما حدث. هنري تكلموا معي بأي شيء.
أخبرني متى تفقدك هذا الضابط؟ أخبرني متى أخبرته أنت أي شيء؟ تتكلم في أي شيء؟ خليته من الكلام. ليه؟ الكلام الحكم يا رجل سبقكم تتحدثون لفترة طويلة ثم بدأت أنت باستراحة أي شيء؟ خليتم من الكلام. لوسي أنا كنت أستطيع أن أتحمل العذاب. لا تضحك. أنا أعرف أن ويسل كان يضحك وأنه لم يعطي الحق في إصدار أي أوامر لك، لكن كيف يمكنك أن تضحك؟ حاول أن تتدبر الأمر. أنا أود لو أستطيع مساعدتك. لا تستطيع. قد ساعدني منذ الحدود. لولا نعرفت بكم كل هذا الوقت. هي امرأة وهم يلهون مع النساء. أقسم أنني سوف أعود إلى هنا وأجعلهم يبكون من الندم. أنت مزعج جدا، ماذا تفعل؟ أنا أريد أن أراك. من؟ سوربييه إنه لا يزال في مكانه. أنا أريد أن أرى. كلارا كلارا أرجوك لا تفعلي. كلارا ساعدني كلارا. ساعدني. إن جمجمته محطمة. هل سيتركونه مكانه ليتغفل؟ إنه ليس ذلك. هنري، لماذا تعاملني كأنني غريب عنك؟ هل ينبغي أن تقلع أظافري حتى أصبح رفيقكم من جديد؟ كان أنت دوما رفيق. كلا، أنت تعلم أن الأمر على خلاف ما تقول. من أدراكم أنني لم أكن أتحمل العذاب؟ هنري أنا أريد أن أتكلم. لا أرجوك توقف عن الحركة. لو كنت مكاننا لأصبحت مثلنا، ولكن همومنا الآن أصبحت ما دام لم يعدوها فلن أستطيع البقاء في مكاني يا هنري. أرأيت أننا مختلفون. أنت لا تكف عن الحركة، ما زلت ممتلئا بالحياة. إنها عارية الآن بين أيديهم يا رجل. وما تأثير ذلك؟ المهم هو المربح. نربح هناك. هناك فرقتان يحاول أحدهما حل الأخرى على الكلام. هذا سخيف. هذا سخيف. ولكن لا تقول ما توكل على النار. إذا تكلمنا خسرنا كل شيء. لا يهمني المربحة، ما يهمني أنا بين يديهم تعذب وشة العذاب وترك وشة الخجل. إذا لازم بالصمت فإن أيديهم لم تترك عليها أي أثر. أنا أقول لك عذاب بين أيديهم. تعرف أنا أيضا أحبها. ولم لا؟ تحبها وتستطيع أن تستمر في جلستك الهادئة تلك؟ إن ألمها الآن يتبعنا. إنني أشعر أنها أقرب إلي منك. هذا ليس صحيح. إنها تتحمل العذاب من أجلي أنا، من أجل أن تسلمني، من أجل قضيتي يا هند. إنها تتحمل العذاب من أجل أن تنتصر فحسب. أنت تكذب، أنت تكذب. لقد قالت حين يعود لن يكون في عيني سوى الحب. وهي تعود. وسعك أن تقرأ ما في عينيها.
تخونني. كلارا، أنت لن تتكلمي. إذا تكلمت يكون حينها قد هتكوا عنك فعلا. سيبتسمون بعد سنوات ويقولون لقد لهونا مع تلك الفتاة، يجب أن تشعرهم بالخجل. فأنت رأيت تريد أن تنتصر فحسب. لا تؤمن بالقضية. قضية؟ أنت لا تفهم ما يجري هنا. وهل ينبغي أن أعذب مثلكم حتى أفهم؟ حتى لا أشعر بكل هذه الوحدة والدم؟ ألا تفهمون أنني أتعاسف جميعا؟ أشدكم تعاسة. انظروا إليه يا إخوة، إنه أشدنا تعاسة. ينام كل يوم، يأكل وقت ما يشاء، يديه غير مقيدتين، وصغير النور سيعيش، لكنه أشدنا تعاسة. أظن أنني ينبغي أن نبكي من أجلك. أنا مقتدر. أنا سأعيد لك السعادة. أنا سأعترف عليك. لا أرجوك افعلي ذلك. لا انظري إلي، أنت لن تعترفي. سأعترف، سأشهد، سيكون ذلك سهلا. يسألونني وأجيب، وينتهي كل شيء. سأخلصنا جميعا من هذا. لوسي سوف يدعون لنا الحياة. لا أريد هذه الحياة. أنا أريدها. أنا أريد هذه الحياة. أنا لا أريد أن أتعلم. لا أريد أن أتعلم في التسربين. حينما خرجت من النافذة لم أرى وكنتني وأتبع حولها. أنا أريد أي حياة كانت، حتى لو كانت مطبخة بالنار. لو كانت الحياة طويلة، نعم، لوسي، هل أنت متأكدة؟ أجل يا هلا، ستعترف. كلارا، أنت صغيرة جدا. أتعرفين؟ لو كنت في مثل سنك لكنت تكلمت وأنا أيضا. أنا لم أعد أتحمل ذلك يا هني. أنت جميلة جدا اليوم. تخيلي في عالم غير هذا أصبحت شابة يتصارع من أجلها الفتيان. في عالم غير هذا؟ في عالم غير هذا. هل تظنون أنني سوف أترككم تنفذون هذه الخطة؟ ما شأنك أنت؟ لا تتدخل فيما لا يعنيك. ما معنى هذا؟ أقسم أنني لن أتكلم. أعلم يا هنري أنني لن أتكلم. لا أم، حقا أنت الذي أرى يا يوسف. كلارا، نادانا غير مقيدتين وأنا نعم. سيأتي لفضل هذه القرية وكم عددهم دون وضع خطتهم بك وسيموتون أول كل شيء. ليس من حقك أن تطلب مني الاختيار. كل شيء على غاية القسوة يا بلاد. سأبتديني أرجوك. وأنت
قد انتهيتم إليه. أتظن أنني أحب نفسي؟ أنا أتمنى الموت، وأنه أصبح مثلك يا هنري. أنت لست في الورطة لترى كل شيء بوضوح. من أدراك أنني لا أرى كل شيء بوضوح؟ هل ترى أي شيء من الأساس؟ كل شيء مظلم. تتلفت حولك تطلب المساعدة، فتجد الجميع مثلك لا يرون شيء، فقط الظلام. الظلام يبتلع الجميع. أخبرني، هل ترى أي شيء من الأساس؟ أرى كلارا. أرى كلارا وسوف أراها في كل يوم وهي تطلب منك الرحمة. هنري أن معصمك مكسور. يداك لا تملك القوة الكافية لخفضها. هي ماتت من الرعب. كانت تحدثني فيما مضى أنها تحبك. كانت تريد أن تحمل بندقية مثل التي تحملها يا لك من قذر. أنت اللي تحكم علي. ماذا فعلت للدفاع عنها؟ وماذا كان يمكنني أن أفعل؟ كان عليك أن تضربني وتضربني حتى أسقط. كانت يديك طليقتان. قد قيدتموني بالرفاق. منذ أن أتيت إلى هنا وأنتم تقيدوني بالرفاق. أنا حاولت أن أسلم نفسي قيدتموني بالرفاق. حاولت أن أنقذ كلارا فقيدتموني بالرفاق. اسمع، أنا لست سوى شاهدا على ما حدث هنا. لست سوى شاهدا على أنك قاتل وقتلت كلارا بدافع الكبرياء. أنت قتلت كلارا بدافع الكبرياء. لقد حملوك على الصراط وأنت تشعر بالخجل من هذا. تريد أن تبالغ. لم تخبرني أنك تريد أن تنتصر بحسب. أنت قتلت كلارا بدافع الكبرياء. أنت تسمعني بدافع الكبرياء. أنا لم أقتل كلارا بدافع الكبرياء، ليس كذلك؟ كلارا أخبريني. أنا لم أفعل ذلك بدافع الكبرياء. لوسي أنا لم أكن أستطيع أن أفعل ذلك بدون مساعدتي. لوسي كلارا لا تبتسم. لوسي، ابتعد من هنا. عيوني جافة ولا أستطيع البكاء. سامحيني. ليس هناك من يؤسف عليه إطلاقا. الحياة نفسها ليست على جانب كبير من الأهمية. غدا سأموت أنا أيضا، وسأكون عارية وباردة ووحيدة، ولن تكون هناك يد لتداعب لي شعري. وداعا، لقد فعلت كل ما بوسعي. أنا لا أتألم ولست بحاجة لمواساتك. بت لا أعرفك. مع غير من كنت تحبه. لكنك أنت كنت تؤمنين بي. كنت تحبينني. أجل، وكنت أحب أختي الصغيرة التي تركتها تموت
لم أكن أتخيل أن يصنع الألم كل هذا الكبرياء. يجب أن تتألمي لعدم تألمي. وهل هذا هو ذوقي؟ لقد طعنوني في كبريائي. أتمنى أن يأخذونني مرة أخرى. سأحفظ مجددا وسألقي الخوف في قلوبكم مجددا. من سيقبل الطريق؟ أنت؟ هل معصمك محطم مثل يدي؟ هل في جسدي كل الجروح التي في جسدي؟ هل أنت بيت للعب مثل صلبي وكثارة؟ كفاكم إشادة بألمكم وكأنها أعظم الأعمال. كفاني أن أنظر إليكم في كل لحظة بخجل وبذل. إنما فعلوه بكم يمكنني أن أفعله بنفسي. إن هذا في المتناول الجميع. يبدو أن هذا هو دوري. اسمعان، منذ قليل فكرت في خطة الآن. عندما أكون صراحي أخبروهم أنني مختبئ في ذلك الكهف ببرفاز. سيجدون هناك جثة من جيل، فهو قد لقى حتفه أيضا. سوف أذهب إلى هناك وأضع في جيبه بعض الأوراق الشخصية، فيحسبون أن الجثة جثتي، وأن قائد المقاومة قد مات. عندئذ لن يكون هناك أي سبب لتعذيبهم، سيطلقون سراحا. هل تعرفون ما هو أصعب شيء على من هم في أول الصفوف؟ لهم كلما حاولوا التوقف أدفعهم كل ما هو خلفهم من منطلق السيف. هذا كل ما في الأمر. أنت فتى سمين، هناك جديد بشأنك.
كلا، أنا لا أعرف. هنري، أنت لم تذهب إلى المحيط وجان قد رفض. تعال إلي. أنا الآن لم أعد وحيدا. سيد فيليب، ذهبت إلى المكتب، أخبروني أنك بالشرطة. لماذا تحب التجسس والترشيد؟ هل تحب كتابة التقارير؟ اجلس يا كروشيه. ستكتب اليوم تقريرك الأخير عني. هذا ألم تقرأ الصحف؟ فقط. الجيش الإنجليزي يقترب من فرنسا. ستسقط حكومتنا التي تعاونت مع الألمان في أيديهم. ستنتصر حكومة المقاومة وسيحاكم كل من انتمى إلى الجانب الآخر وكان عدوا للمقاومة. أنا لم أنتمي لأي طرف. لم أكن عدوا لأحد شيء، أنا فقط كنت عدوا للحرب. سيغادر الجيش الألماني فرنسا في أسرع وقت، وسيغادر معهم جميع المتعاونين من الجيش الفرنسي. أنا لن أهرب، أنا لست خائنا أكتب شيء. القوات الألمانية تطلب من جميع المتعاونين الانضمام للجيش. سيحاربون الجيش الإنجليزي في أرض فرنسا. إنها الحرب مرة أخرى في فرنسا. بعد كل هذا إنها الحرب مرة أخرى في أرض فرنسا. هيا لنكتب التقرير. هذا هو تقريري الأخير على الجد، عن فيليب روبربيري. كان مجنون. أجبرني على كتابة هذا التقرير وأخبرني أنه سيقتلني بعد دقيقتين. لا تخف شيئا. كان أحمق. اعتقد أن العالم على وشك السقوط، أن يدرك أن العالم قد سقط وانتهى كل شيء. كان مجنونا، دائما ما كان يتساءل: لماذا نحارب؟ من نحارب؟ لماذا يريد الجميع الموت؟ ما جدوى ذلك؟ كان خاسرا، خسر كل شيء في حياته.
خسر كل رعايته فخسر نفسه. كان يحتقرونه جميعا، يحتقر قدرتنا على تحويل العالم إلى معركة للفوز. خسر فيها الجميع كل شيء. اللعنة عليكم. اكتب اللعنة عليكم. اكتب أيضا أن فيليب هذا كان وحيد، أحمق، ذلك مجنون، غاضب للغاية. وبالرغم من أنه مجنونا إلا أنه امتلك الإجابة الوحيدة في هذا العالم. إن أفضل طريقة لإنهاء الحرب هي أن تخسر. هكذا انتهت الدقيقتين. ثم صوب مسدسه باتجاه منتصف رأسي مباشرة وأجبرني على توديع العالم. ثم بدأ بالعد: 3 2 هل رأيت هذا الشيء؟ الموت. هل رأيت هذا؟ احفظ هذا الوجه. فلن ترى غيره في هذا العالم. ولكن سيدي، يجب أن نحارب من أجل فرنسا. يجب ألا نحارب من أجل فرنسا. روشيه، ماذا تفعل في هذه الشرفة؟ ذهب السيد فيليب. هل رحل؟ وماذا عن هؤلاء ستمطر السماء يا كلوشيه؟ هذا المطر سيفسد كل شيء هنا. هيا بنا يا كلوشيه، هيا بنا علينا المرحب. هيا يا كلوشيه، السماء ستمطر يا كلوشيه، هيا بنا. قتلتها من أجل الكبرياء. المطر يسقط بغزارة. أنا لن أعترف. لني كفة وحيدة. لا أريد أن أبكي. نحن لن نسلمهم شيء، فقط سنضللهم، أليس كذلك؟ لكننا سنرى نشوة الانتصار في أعينهم. نتيجة واحدة:
أنا لن أعترف، لن أعترف. أنا لا أستطيع سوى التفكير في نفسي. أنا كنت أحب أن أعيش، كنت أحب أن أعيش، كنت أحب الحياة. هل هذا صحيح؟ هل توجد فرصة أخرى؟ هنا الكلمة، انظر إليك، تسمع. أنا لم أرى ابتسامة منذ فترة طويلة. أنا سأعترف، سأخبرهم بمكان جاري مزيف، سأرضى بأي حياة كانت، حتى لو كانت مرتبطة بالعار. العار يزول لو كانت الحياة طويلة، أليس كذلك؟ ربما يسمحون لنا بدفن كلارا، ويمكننا أن نذهب إلى المحيط لاهنا، ونستمع لموسيقى هادئة لشخص ينتظر الخلاص. صوته وموقعه يجعلني أشعر بوداع عالم والذهاب إلى عالم جديد. هيا هيا لنذهب. سوربين، كيف حالك؟ بخير بفضل الحق. سيأتون لا تقلق. أين نحن؟ لا يا أم. لوسي. مساء الخير. كلارا، أنا آسف. آسف
مرة في مدينتنا. ولكن في اليوم التالي للأسبوع كانت السماء صافية؟ لا أبي، فقد كنت نائما طوال اليوم. تعرفون حلمت ذات مرة حلما سيئا لا أحد يتذكره. لا هنا لن يتوقفوا أبدا عن الصراط. هل انتصرنا؟ كان الأمر يستحق كل هذا العناء؟ لا أنا أريد المزيد من هذا. إذا لوسي هي الناقص. قدمت لكم كلية الهندسة العرض المسرحي مرساة في محيط هستيري. الممثلون مروان حسين، ريم حسن، محمد إسماعيل، عائشة بسيوني، محمد علاء، فادي رأفت. دعاية وإعلان علي مشعل. مكياج أشرقت مدخول. ملابس هاجر كمال. إعداد موسيقي عمرو عفيفي. ديكور أحمد أبو علي. وسعيد سلمان. إضاءة دكتور باسل ممدوح. مساعد مخرج محمد مؤمن. مخرج منفذ ساندرا أشرف. ومصطفى خطاب. شكر خاص إسلام علي، أحمد عبد الخالق، وفريق العرض المسرحي مرساة في محيط الهستيري، الموقع بالقبول لجنبور صفقة، والمؤلفين كارلوس دافور، إعداد وإخراج سعيد سلمان.